السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب صف التاسع، أهلا بكم في درس جديد في اللغة الفرنسية. طبعا عنوان درسنا لهذا اليوم هو موضوع expression écrite in lettre électronique، رسالة إلكترونيك. ماذا سأتعلم من درس اليوم؟ écrire et comprendre un message électronique. إذا كتابة وفهم رسالة إلكترونية. الكلمات المفتاحية قد تحتاجها فواياج، رحلة، يعني أنت بإمكانك أن ترسل رسالة إلكترونية لصديقك لتحدثه عن رحلة. مساج، رسالة إلكترونية. باسي، أمضى. توم، وقت. مونيمان، آثار. هذه الكلمات ممكن أحتاجها بالموضوع الرسالي الذي يتكلم عن رحلة. نشوف. طبعا عنوان أو موضوع التعبير هو أنا بقول écrit une lettre électronique pour accepter ou refuser un voyage. دي pourquoi. اكتب رسالة إلكترونية كي تقبل أو ترفض رحلة، يعني دعوة لرحلة. وقل لماذا. يعني نحن بدنا نكتب رسالة إلكترونية لقبول أو للرفض دعوة إلى رحلة. طبعا نحن كتبنا موضوعين في هذا الخصوص، تمام؟ لذلك سأناقش الموضوعين. سيجي بروميير سيجي، الموضوع الأول. انتبه لهون، الرسالة الإلكترونية مثل ما أخذناها في النص الكتابي. انتبه، من انت لما بدك تفتح الايميل راح يكتب لك من اسمك، بدك تكتب اسمك احمد 14 سنه الى. فهون لما بده يحط لك الى، انت بدك تكتب عنوان البريد او عنوان بريد الشخص الذي تريد ان ترسل اليه، فهو بيكون عطيك بريده الالكتروني. ف www.fadimصري.com الى fadimصري.com حسب بريده الالكتروني، مثلا جيميل، هوت ميل الى اخره. تمام؟ فانت لا اذا لما تفتح، لما بدنا نفتح البريد الالكتروني راح سوف نجد من احمد. بدك تكتب اسمك وعمرك او التفاصيل بدك تكتبها، الى عنوان البريد الالكتروني الذي تريد ان عنوان بريد الالكتروني للشخص الذي تريد ان ترسل له. طيب اوبجي، الموضوع. فالموضوع هو اكسبتي ان فواياج، قبول رحلي، قبول رحلي. ثم تبدا الكتاب. شير كوزون، عزيزي ابن العم او ابن عمي العزيز. Comment vas-tu? C'est avec plaisir que j'accepte ta proposition de passer quelques jours chez toi en France. Comment vas-tu? كيف حالك؟ C'est avec plaisir. إنه من دواعي سروري أو بكل سرور que j'accepte أن أقبل ta proposition، اقتراحك أو عرضك، de passer، لإمضاء quelques jours، بضعة أيام، chez toi، عندك en France، في فرنسا. Je pensais à ce voyage depuis longtemps. كنت أفكر في هذه الرحلة. à ce voyage depuis longtemps، منذ وقت طويل. طبعا هون لو لاحظنا جو بانسي، هذا فعل بانسي، هو فعل فكر واعتقد. طبعا هون مستخدمين الماضي الناقص، يعني أنا كنت أفكر بهذه الرحلة. هذا الزمن زمن أنبق فيه، الماضي الناقص. جو بانسي à ce voyage depuis longtemps، كنت أفكر في هذه الرحلة منذ وقت طويل. Bien sûr, je viendrai car mon rêve de voir le monument de Paris se réalisera enfin. بالتأكيد سآتي، bien sûr، بالتأكيد سآتي، يعني سآتي. بمعنى هون طبعا فعل فينير أتى، لكن هذا شاذ في المستقبل فبصير فياندر جذر، فهون مستخدمين أيضا زمن المستقبل. سآتي كار مون غيف دوفوار، لأنه حلمي رؤية لمونيمان، آثار أو صروح دو باريس، باريس، سورياليزيرا أنفان،
سيتحقق. إذا حلمي برؤية صروح باريس سيتحقق أخيرا. هون كمان أيضا مستخدمين مستقبل بسيط. Comme les vieux quartiers, la cathédrale Notre-Dame, le musée de Louvre. مثل الأحياء القديمة les vieux quartiers، الأحياء القديمة، كاتدرائية نوتردام، le musée du Louvre، متحف اللوفر. طبعا هذول الآثار أو هذه الصروح مشهورة فيها باريس، الكاتدرائية نوتردام ومتحف اللوفر، طبعا هذول مشهورة فيها باريس. هذه الصروح هي صروح عالمية على مستوى العالم. le Tour Eiffel، برج إيفل، et puis une croisière en bateau sur la Seine، ثم نزهة قصيرة en bateau sur la Seine، ثم نزهة قصيرة بالقارب على نهر السان، نهر السان. أبينتو، إلى لقاء قريب أو عما قريب أحمد. هون تكتب كمان أيضا اسمك. فهون إذا لو لاحظنا هذه الرسالة لقبول دعوة لإقامة أو لرحلة إلى باريس أو إلى فرنسا، تمام؟ هذا دعوة قبول. هلا بدنا ندخل الموضوع الثاني وهو رفض. سوجي دو، إذا مثل ما حكينا دو محمد 14 آن، من محمد 14 آن 14 سنة إلى www.muhammadnasif.com، إلى محمد ناصيف مثلا. فهون لو لاحظنا إذا على نسق الرسالة السابقة، من تكتب اسمك وعمرك إذا حبيت أو معلومات شخصية تخصك، إلى عنوان بريد الإلكتروني للشخص الذي تريد أن تراسله، تمام؟ أوبجي غوفيزي أن فواياج، الموضوع رفض رحلة، الموضوع رفض رحلة. يعني هون أنا إذا بدي أرفض رحلة، تمام؟ أو سأرفض دعوة. شير أمي، صديقي العزيز، comment vas-tu? Merci pour toi de m'inviter chez toi à l'attaque. شكرا لك لدعوتي، ما انفيتي دعا، لدعوتي. هون الام هاي تخصني، اذا صارت ميرسي بور توا دو مانفيتي شي توا على تاكي. كيف حالك؟ شكرا لك لدعوتي عندك شي توا، عندك على تاكي في اللاذقيه. اذا شكرا لك لدعوتي عندك في اللاذقيه. ديزولي، متاسف أو آسف. je ne peux pas venir chez toi au mois de mai. أنا لن أستطيع المجيء أو القدوم إليك أو إلى عندك في شهر أيار. Tu as oublié mon cher ami que je suis en 9e classe cette année. أنت نسيت يا صديقي العزيز، يعني أنت نسيت. إذا tu as oublié، أنت نسيت mon cher ami، صديقي العزيز، que je suis en 9e، أنني في الصف التاسع، كلاس، cette année، هذه السنة. et je passerai le brevet. Vraiment, j'avais envie de visiter cette belle ville pour voir. وأنني سأتقدم، je passerai le brevet، يعني ستقدم للشهادة. طبعا البريفي معناتها الشهادة الإعدادية. Vraiment، حقا j'avais envie de visiter cette belle ville pour voir. حقا لدي الرغبة بزيارة هذه المدينة الجميلة ولرؤيتها. ولرؤية ces monuments historiques et sa belle plage، ورؤية صروحها التاريخية وشاطئها الجميل. mais le brevet est plus important، لكن الشهادة الإعدادية هي أهم. au revoir، إلى اللقاء أو مع السلامة، محمد، اسم المرسل. إذا لاحظنا في الرسالتين رسالة لقبول دعوة ورسالة لرفض دعوة بطريقة مؤدبة، بطريقة مؤدبة، تمام؟ يعني بطريقة الرفض هنا لا يقصد، لما أنت بدك ترفض دعوة لا يقصد بذلك
الإساءة إلى صاحب الدعوة، إنما قد يكون لديك أشغال أو مهمات أو مثلا شهادة، فترفض الدعوة بكل يعني بكل أسف وبكل أدب. تمام. هذه بالنسبة للمواضيع أو الموضوع التعبير للوحدة السادسة. طبعا إلى هنا ينتهي درسنا لهذا اليوم.